اليوم غادي نشارك معكم طريقتي في بالاحتفاظ بالطماطم اولا مطيشه، بما انها رخيصه وبثمن مناسب وموجوده كثيره. عندي هنا 6 كيلو ديال مطيشه. نختاروا هاد المطيشه اللي كتكون صغيره، كتكون حمراء كما كتشوفوا، هي طايبه. ما ناخذوش ديك مطيشه اللي كتكون قاصحه، وما ناخذوش ديك مطيشه اللي كتكون كبيره وصفراء. غادي نبداو على بركه الله. غادي نجيبوا مطيشه ديالي من بعد ما غسلتها بالخل والماء. كنحيد لها هاد الوسط هذا اللي كيكون فيه النباته عفوا، ما كنقيها ما والو، كنحيد لها غير هاد الوسط هذا وكنحيد لها الماء. هانتوما غادي تشوفوا معايا. غادي نجيب واحد الطنجره كبيره باش تهز لي هاد الكميه كلها. بسم الله. غادي نديرو بحال هكا، نحيدو لها هاد الوسط وكنتكوها بحال هكا 3 ديال التكات بحال هكا باش يخرج منها الماء. كنعصروها بحال هكا، نحيدو هاد الماء كله اللي فيها كنحيدوه. كتهبط مع ديك الزريعه هي اللي كتخليها تكون حامضه. غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نسالي هاد الكميه كلها اللي عندي. بعد ما ساليت الكميه ديالي كلها ديال الطماطم اولا مطيشه، كنسد دابا عليها الكوكوت، كندير لها شويه د الملحه وكنسد عليها الكوكوت بلا قطره ماء، ما كندير لها حتى شي قطره د الماء. غادي تشوفوا ها انا راه ما درت لها حتى شي قطره د الماء. ها هو الماء اللي حيدت منها. هانتوما البنات الماء ديالها اللي كيهبط من الكوكوت، ها راه ما درت لها حتى شي قطره د الماء. غادي نخليها هكا، غادي نقص لها العافيه مزيان على البوطه مهيله. فاش غادي تبدا تصفر غادي نحسب لها نص ساعه وغادي نطفي عليها. هي براسها كتطلق الماء، ما كنحتاجوش نضيفوا معاها الماء. ملي كدوز ديك نص ساعه كتصفر الكوكوط نص ساعه عاد كنطفيو عليها. وبالنسبه لهذا الماء هذا كنلوحوه. بعض الاخوات غادي يقولوا لي علاش حيتي لها الماء ولحتيه. انا جربتها بهذا الماء. كنت واحد النهار صفيتو وضفتو لها هاد المطيشه وكتجي حامضه. من بعد ما جربتها بلا هاد الماء، كنحيد لها الماء وكنلوحو كنطيبها غير هكا، كتجي فيها واحد البنه زوينه بلا حموضيه. هانتوما غادي تشوفوا معايا. نضيفوا لها معلقه صغيره ديال الملحه لهاد الكميه ديال 6 كيلو. ها هي المعلقه هذه كافيه وانا بدا طيب. هي البنات من بعد ما كدوز نص ساعه ديال الطياب، بطبيعه الحال المطيشه كتهبط. هانتوما تشوفوا شحال ديال الماء كتطلق. هانتوما شفتوا قبيله ما درت لها حتى شي قطره، هاد الماء كله ديالها هي اللي كتطلقوا. دابا غادي نتسنى عليها حتى كتبرد مزيان وغادي نطحنها وغادي نوريكم الطريقه باش كنحتفظ عليها. من بعد ما طحنت المطيشه ديالي البنات كما كتشوفوا، دوزتها فهاد الصفايه هذه غليظه شي شويه حتى تصفات كامله هنا كما كتشوفوا، ولات بحال هكا. وعاود صفيتها في هذه رقيقه. غادي نستمر بحال هكا حتى نكمل هاد الكميه كامله اللي عندي وغادي نرجع معكم. هانتوما البنات من بعد ما كنصفي هذيك المطيشه اللي شفتوا معايا اللي طيبت، هذه هي القشره اللي كتبقى في هاد الصفايه الغليظه اولا الواسعه.
هاد المطيشه هادي اللي هبطات من هنا او الطماطم، هاد العصاره هادي كنعاود ندوزها في هاد الصفايه رقيقه اولا مضيقه. هانتوما كتشوفوا ملي كندوز مطيشه هنا كيبقى غير هادشي شويه ديال القشره و هادشي اللي كيبقى منها، باش في الاخير كنحصلوا على واحد لاصوص ناعمه وليس، ما كيكونش فيها حتى شي، ما كيكونش فيها الشوائب اولا شي قشره د المطيشه ولا شي حاجه ديال المطيشه، كتكون ليس طري ليس كتجي غزاله تبارك الله. خليكم معايا باش نوريكم طريقه الاحتفاظ بها في الكونجيلاتور. بعد ما صفيت الطماطم ديالي كلها، هذه هي الكميه اللي خرجت ليا من 6 كيلو كما كتشوفوا، كتجي ثقيله وخاطره. كنطحنها في داك الماء ديالها نيت، ما كنزيد لها حتى شي حاجه د الماء. هانتوما كتشوفوا هكا نقدر نخزنها هكا في الفريغو كما كتعرفوا، ولا الا بغيتو تصايبوا صوص بيتزا كتاخذوها هكا نيت بحال هكا، وكتزيدوا عليها واحد الحبه ديال الفلفله، واحد الحبه ديال البصله خضاريه، واحد الفص ديال الثوم. هكا كنشد هادشي اللي وريت لكم، وكنطحنو مع كنعمر هذه حتى لهنا، كنطحنو معها في مولينيكس ولا في الخلاط الكهربائي، وكنردها على البوطه حتى كتشرب وكتولي خاطره. تما كنقدر نخزنها في الفريغو حتى نبغيها البيتزا، وكنجبدها كنزيد لها غير شي شويه الزعتره وكنخدم بها. ودابا غادي نوريكم كيفاش كنخزن هذه الحريره واللي بات كتكون عندي واجده، غير كنجبدها وكنستعملها. خليكم معايا نوريكم الطريقه اللي كنحتفظ بها انا. ودابا غادي نشارك معكم واحد الفكره غادي تسمعوها لاول مره. هاد الكرتون ديال الحليب انا ما كنلوحوش، كنخزن فيه هاد الطماطم اللي كتشوفوا. ما كنغسلوش بالصابون بطبيعه الحال، كنغسلوه بالماء وشويه ديال الخل الابيض. هانتوما تشوفوا انه نقي، كنغسلوه حتى كيولي الماء ديالو هكا صافي ما فيه حتى شي حاجه. نشدو هاد الكرتون كما كتشوفوا معايا، بسم الله. كنعمروا فيها الطماطم، هانتوما كتشوفوا. نكمل هاد العمليه ونتلاقى معكم. كنعمرها كما كتشوفوا، كنسدها وكنديرها في الفريغو، وملي كتجمد تقدروا الا ما بغيتوش تجبدوها كامله كتشدوا واحد الموس وكتحيدوا غير الكونتيتي اللي بغيتيو كتقطعوا غير شي شويه اللي بغيتو، والاخر كيبقى نقي وكيبقى في الفريغو. كتغطيو له الفم بشي ميكا، كتجمعوه في شي ميكا بلاستيكه صافي وكيبقى مزيان. وإلا اللي ما توفرت لهاش هاد الكرتونه ولا شي حاجه، تقدر ديرو في قراعي ديال الزاج بحال هاد القراعي راه جربتهم، ما كنعمرهمش مزيان باش كنديرهم في الفريغو، كنعمرهم غير كنخلي واحد ليسباس ديال باش ما تطرطقش القرعه. هي هادي كانت عندي انا في الفريغو، كنخلي واحد ليسباس كما كتشوفوا، ما كتطرطق ما والو. انا جربتها، هادي عندي من شحال هادي كتبقى مزيانه في الفريغو. هذه هي الطماطم ديالنا البنات، هذه هي الكميه اللي حصلت عليها. الا بغيتو تخليوها غير في الثلاجه لتحت
كديروا لها غير شي شويه الزيت على الفم بحال هكا وكتخليوها بحال هكا. ما كطرى لها حتى شي حاجه 7 ايام، ما كطرى لها حتى شي حاجه، تقدري تخدمي بها 7 ايام ما كطرى لها ما كتصوف ما والو، كتبقى كما هي حيت اصلا ما فيها لا ما لا والو، كتكون هي خاطره وغير ما يدخلهاش الريح، ما يدخلهاش الريح، كتسديها مزيان كتبقى هي هذيك. هذه هي مطيشه ديالنا. غير خلي واحد ليسباس ما بين الغطايه ومطيشه باش ما تطرطقلكمش في الفريغو. واللي ما بغاش يديرها اللي ما عندوش الزاج، ما موفرش عنده الزاج ولا شي حاجه، تقدر ديرها في لي بواط ديال بلاستيك بحال هادو اللي خاصين صحيين. هذه انا عندي بشحال هذه بحال هكا صغار ولا بحال هكا. هذا هو لا فيديو ديال هذا النهار البنات. كنتمنى تستافدوا من هاد النصائح اللي عطيتكم، وكنتمنى تستغلوا مطيشه او الطماطم ما حدا رخيصه. الى فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى تشجعوني وتشتركوا في القناه وما تبخلوش عليا بلايك وتعليق زويون. الى فيديو قادم ان شاء الله.